هيا فرفد الحاج يا ربي. لارين يا لارين يا لارين، مرحبا بعودتك. خلاص اكرم، هي جات لارين اليوم. هي الاولى. هذا لا باين باللي live مشكشك مادام لارين اليوم حضرت. خلاص ندوش، راكي متوخره، راكي الخامسة، راحت عليك ندوش، كبرتي. داوها لك يا ندوش، داوها لك. السلام من بسكرة، تحياتنا غاشي بسكرة، لينا طومي، صابر ام سي يو، العلمة، زوزو زوزو، حوتا بواسون، قربوا كاع مرحبا بكم. اليوم راه سطات نضيضن لا اسمع واحد واسمهم هذوك ها لازم نديرهم في طابله، هذوم ما كانش بزاف، من الصغيرة للكبيره برك. بسم الله بسم الله بسم الله، هيا بارطاجيو بارطاجيو بارطاجيو، الجديد راه متوفر بقوة. ستر يا ستير يا ستير، الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك. شاف السلعة شاف. هيا عيطوا لهم عيطوا لهم، عيطي لخالتك عيطي لجارتك. واش راكم لاباس؟ سلام من القبة، من تلمسان، من عنابه، الله يبارك. 58 ولاية الى يوجد. مرحبا بكم كامل. شوف ربي يبارك السلعة. شوف موسى مغيش كاين صاحبي، لافيرات كاينين. السلعة هيا هيا، طلعوا طلعوا بارطاجيو باه نبداو رحلتنا اليوم في كوكب زمردة. فوزية قربي. هيا ال partage ثم ال partage ثم ال partage. بارطاجي يا حنان، بارطاجي يا امال، نصيرة، ندوش، سميرة، خيرة، سعيدة، غاشي قسنطينة، باتنا. مرحبا بكم عندنا ومرحبا بنا عندكم. هيا بابا هيا، صور لنا المقلاة الهوائية. هذه هي المقلاة الهوائية اللي قلت لك عليها. أكنزية ها وجهي المقلة من البارح هذيك تاع، وانا نقول لك اطرحها اللي راهي وراك. معلش يا اخي قلت لك الروبو، معلش معلش. هذا لا، يا اوكي انا لا، معلش. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. مرحبا بنا عندكم ومرحبا بكم عندنا كالعادة، toujours في ال live الأفضل والأروع والأمتع والأحسن وكل شيء وكاع الشكاين. ال live ولد حدا. قربوا قربوا قربوا، اليوم راهي السلعة ستاتن ضيدن over ضيدن، اجبد عليه. بسم الله ما شاء الله، السلعة اليوم ربي يبارك. بارطاجي يا حنان، يحيى الاخضر، توفيق، طه، مفتاح الاخضر، كاع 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 ديرني ال partage، كاع ديريني ال partage. السلعة اليوم بإذن الله مشكشكة، مريقلة، القطارة، الشكشاكة، كلشي كلشي، surtout les trucs تاع الكوزينة. الرقيق اليوم راه متوفر ثاني بقوة. هيا باه نبداو بسم الله يا ربي. منين نبداو منين نكملو؟ كالعادة نبداو بالطابلة هذه ونجو رايحين. نبداو ولا مازال الكوكيطة هذوك نروحو له. شنو هي؟ يا كنت طلعتها، كنت ديتها عند الفرجيوي فوق جارنا خير. اديها عند الفرجيوي، اديها حطها عنده باه يجوا الناس. يا ربي يا ربي منين نبداو؟ شوف اسمح لي تشوف هكذا الحاج، نبداوكم منا هكذا ولا نبداوكم هكذا ونروحوا كيما تحبوا. منين نبداوهم الحاج؟ نقص منا ونروحوا في الرقيق ومن بعد ندخلوا في الخشينه. بسم الله، واحد اثنين ثلاثة. allez نبداو بهذا النعش، هذا جديد، هذا يصلح البركات، الخبزة هكذا مكسلة، خبز الشعير المكسل هذاك، ما على باليش. المهم كامل. أميرة ماريا، تحياتنا الغاشية في فرنسا، فرنسا وش غاهم؟ Ah oui، Paris. كريم viens ici. الصحة، قلنا هذه 45 راهي متوفرة، هاي مرحبا بكم. عندنا هذه، الله يبارك الله يبارك الله يبارك، خلاص taille كبيرة، ça y est بقاو فيها غير deux tailles ثانيين، حبات هذو الاخرين، والسومة بإذن الله مشكشكة 45 55. بصحتكم، تقلشي وزيدي تقلشي، عندك ال rectangle، عندك ال carré، كامل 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 les modèles متوفرين، ال rond وال ovale. جيب لي من هي عايشك، جيب والمستطيل زيدني. الله يبارك الله يبارك، هذو قداه كل؟ 45، باطل بلاش، باطل بلاش، 55، هذه كبيرة عليهم. هاي راني بديت، راني بديت، هذا وين ما فاتك والو. ال live راه يتكوبا، الله غالب راه من عندهم، كثروا ال partage لخاطر ال signal يتكوبا من ال signal. لا علينا، جبناكم هذا الموديل اليوم. رمضان كريم، تحياتنا، ربي بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، امين يا رب العالمين. هذه بالسعر 40,000، هاي شابة زينة زينة ياسر، آوه زينة في الكوزينة. هذا العفسيس تصلح soupe، تصلح للمطلوع، ما على باليش انا ينفخوا عليها المطلوع ولا واش يديروا بها. المهم هاي 40,000. حلفة الحلفة، اروح افتح لي حبة من هذه نوريها لهم طراش. اخدم اخدم هذوك، نولي لهم، نولي ليها. روح يا ودي، هذه هايلة، هذه ما يعرفوش قيمتها برك. زيدني يا بابا. عندنا الصفايه هذه، ما على باليش الواش هذه، اللي عندهم l'aquarium يجبدوا بها الحوت والله شو يديروا بها هذه تاع الحوت، ولا هذه تاع محمد ولد خالد تصلح له يجبد بها الحوت. 35 25 20، الله اعلم. الصغيرة هاي كاينه الحجم الصغير. صفايه ثاني، اليوم راه نهار صفايات، غادي نصفيو ساعة ساعة، نحتاجو صفاية كيما هذه في حياتنا، نصفيو بعض العباد هكذا اللي ما لهمش لازمة، ما عندهم حتى لازمة في الحياة، لازم ساعة ساعة نصفيو. هذه متعددة الاستعمالات، هذه تقعري بها الشكوى، الحليب كذا، منا يجي وليدك هكذا يتعبك اقعري له عينه بها direct. ها حجم كبير وحجم صغير، 25 35 ولا 30 30 25 30. هاي دوك نروحوا من هي، دوك نروح. قالت لك صافي فرينه، الله يبارك، مليحة مليحة مليح. صافي الفرينه. ال marteau يا ال marteau، ال marteau طالع هابط تاع النوي هذا، هاي اي مروح بها. قالت لك في الشوا، مليح مليح مليح. لا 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 لا، كنا ركبت مع اسمه مدير، هات شوف نوريك العفسة هذيك، ركبتها ولا مازال؟ مازال مازال. لازم تنحي هذه. روح اعطيني la louche la louche la louche la louche. صحيت وليدي، يا ودي مش ديك هذا، ها هاي la louche. شد شد، بصح كيف لازم تفتحها وتعاود تدخلها. نحي هذو، كيفاه ركبتهم؟ ها صحيح، دخل la louche ليه. هانا جبناكم واحد العفسيس هكذا، الله يحفظ ويستر. زعما قالهاش الاخر، الزيت كي يعود يطير عليك في المقله، ها باه ما يتحرقوش يديك الجميلتين الناعمتين. ها كيفاش، ها عفسه زعما باهيه تركبها. وري لهم هذيك العفسة تاعها، هاي تتزير بواحد ال truc هكذا صغير، تتسكر تحبس هنا، يولي راكب direct. شوف كيفاه راكب هذا راس. لا لا، fleur de lys، بعيد الشر على وليدك ان شاء الله. بليه درع الحماية من الزيت 20,000. ارحي يا مواطن. زيد القطاعة القشارة للخضر والفواكه، قشر بها التفاح، هذه مش تاع بطاطا، قشارة نتاع تفاح. زيدني يا بابا. les barquettes pour les frites، الحجم الكبير، هذه نتاع العائلة، البوراك و les frites والأمورات. الله الله، 30,000. الحجم الصغير ب25 والكبير ب30. 30 يا الحاج. ها الحجم الصغير، ها قدامكم، شوف قدش. 30 30 برك، حاجة زيادة في الكوزينة وخلاص. روح roule يا البتي roule، زيدني. واش نوري لهم ثاني هنايا؟ واش مازال؟ ال marteau ça y est نوريتو لهم. الناس مش لاحقة باللحم تجيب ال marteau باه تضرب به، الله يهديك. ضربوا به ولادهم، هذا ما كانش اللحم باه يضربوه. اللحم ب 160 الف كيلو يضرب. هذه ثاني ربي يبارك، صناعة تركية، راهي طايرة بالو ما شاء الله، 40 mille برك. هذه حاجة في اللوكس، اللي عندها كوزينة في اللوكس وتبغي تتقلش، تبغي التفشاش، هاي ليك. حفاظا على يديك الناعمتين سيدتي. الموس والراكليطة، الموس والراكليطة للأفراح والمناسبات، joyeux anniversaire كذا منا من هي. هاي هذه تقطع ال pâtisserie يا اخي، وهذه تهز واحدة زعما تهز بيدك وش يسرع يخلص. ايه يزعف ال pâtisserie، يزعف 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 ال pâtisserie كون تهزو بال فني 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 فني. زيد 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 زيد. هاي اللي تعبز la purée اللي كانت تسقسي عليها، هاي عبز la purée. بارطاجيو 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 بركاونا من اللعب. هذه اللي جاو يحوسوا عليها ما لقاوهاش، رانا جبناها. تهز الفريت، تهز البوراك، تهز شنو حاجة اللي تقلى ثاني واسمها هذيك شعيب، اسمها هذيك اللي قبيل، سفنجه. سفنجه في طنجه. هاي هاي كاين الحجم ثاني كبير، جبناكم عدة أحجام. هاتي تشوف حجم كبير. لا هز صحي، هات لي الحاج. ايه هات لي برك. هاي ايه روح. هاي هذه ليها فيها ثلاث أحجام مختلفة. هاي 15 25. ستة بيضا يا ودي. ايش راك دير مشروع على بالك؟ روح يا زينب سيدي، روح خليه يفري. شوفوا جبنا لكم هذا ما نعرف، هذا يصلح غير الخيمة، déjà داو منه في الخيمة. frottoir باهي nettoyer كذا من البلايص اللي ما تلحقيهمش nettoyer فيهم. وعندنا هذا العفسة ثاني، شوف تعمريها من ها هو يتحل وامسح وامسح. ها 20,000. هذا autocollant يتعلق، بصح هذا لازم تجربوه لهم هنايا. نحي ها هو ينحي منا ولزق في الحيط. قد قلنا يهز 10 كيلو، يهز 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 خير ربي الله يبارك. كش ما تعلقوا فيه الامورات كذا منا من هيه. كليت السفنج برا؟ لا لا ما كليتش يا سيدي السفنج والله، ما استغفر الله يا ربي ما دخل في فمي، غير هكذا ذقت برك. اجبد اجبد درق هذا الكرتون، روح خبيه روح خبيه. شوفوا جبناكم هذا la gamme complète هذه. هاني جاي هاني جاي هاني جاي، خير روحوا بالحاجة. روح افتح لي الحاجة، افتح لي لا يعني ياكم خليني معذب. هاي هاي العفسة بابا بابا بابا، حماية فائقة يا ولدي ربي يبارك. شوف ها هزي، ما تخافي من les traces تاع الزيت، ما يحرقك الزيت، ما تعيشي ديري في dentifrice. قدام الموديل زيد، ها مازال فيها ال râpe تاع الثوم. هاتي تشوف موس وراه، ها هو la râpe تاع الثوم. les couleurs les couleurs، خلطت les couleurs. ايه فيها les couleurs ما يخلصوش. ها شوف هاد la gamme complète الله يبارك. هذه la râpe تاع الثوم، وهذه ال passoire واسمها اديها للسفنجي. معليش انا دوش دوك نديها للسفنجي. اسمح لي اسمح لي برك. هذو منا هذو منا 15 15 15 15، وهذه 20. قالت لك مغرفه لابسه روبه مليح. ورينا هذوك العفايس مغرفتهم ثاني راهي جات قدا قلنا 25. الموس تاعهم ثاني راه جا. الفرشيطه الكبيرة والفرشيطه الصغيرة والمغرفه الصغيرة. la gamme complète برك، هاي قدامك، هاي مازالت المغرفه الصغيرة برك. هاي la gamme complète 25 الف الحبة وجري. زيدني مغرفه صغيرة برك، صحيت وليدي. هاي مغرفه dessert، اها صاي 25 25. اللي عندها المقالي تخاف عليهم يتجرحوا وكذا، ها جبناك الحل، كاين الحل سيدتي الكريمة. زوج ب15. زيد poche à douille هذه الله يبارك، هاي خلاص تعاودنا منها. ال râpe تاع الثوم، وهيا en cas تافري دبزي مع راجلك، ها تصلح قبضه امريكية، ها direct دبز تصلح الحاجة هذه. ملي جبتها المرة اللي فاتت هو داير هذا في دبزه، حاسب روحه راح يعافر. هاي ليه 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 ليه، surtout لعت عندك كمية تاع ثوم كان زي مكتوبة صاي. شوف ربي يبارك، البيض هذه كي يشوفها يحشم يطلع وحده، ها يطلع وحده direct. جبناكم هذا العفسيس، هذه تاع الناس اللي يحبوا يزيدوا عليها. ما فهمتش انا هذه كيفاش شابه شابه. ها موس هذا ما نعرف الواش، بصح والله غير تسخف، يعني حاجة تسخف تاع الصح. هاي لك هذا ما على باليش الواش. التليفون راه باين يا بوقل. فيه deux modèles هذو هكذا 64,000. السلعة qualité الحطب، الله الله يا مخيتي. اقلبها اقلبها وليدي، هذه في بلاصتها. زيدني زيدني زيدني، اسمح لي نعقب. شكون؟ نسيت يا الحاج، لا يعني ما خليتنيش شوف هذه العفسيسه الحاج، هذه ما فهمتهاش. هذه باه يخدموا بها ال viande hachée الحاج، حطوا حبة ال viande hachée ويعبزوها هنايا تخرج مدورة، لا لا carré تخرج، يحطوا boule ويعبز هنايا، هاي تخرج كيما ال grillé هذيك، كيما نشوفوها في الرسوم عند توم جيري، تجي هكذا بالكاريات. اي ماضي وش بيك؟ ها هاي 45,000، راه ما كاينش منها، هذه كمية قليلة. تاع الهمبرجر الحاج حشاك، تاع الهمبرجر، ها باه يخرج قد قد. الله هم قالوها قبل من viande hachée، تاع الهمبرجر صحيتو. هاي تاع الهمبرجر راهي كاينة. وهذا العفسيس ثاني شابة في الكوزينة، هذه لستا تصلح ديكور، تجي فيلم ندوش تاع البرجر. على بالي فيك شتي هاد الفكاير هذه الرجغاجة هذه. 45 كيف كيف. زيد صدقني déjà هذه المرة دات منهم قبيل، والله غير déjà هذا بعنا منها، والله بعنا منها دوك في الليل، جاو عاقبين دخلوا وشراو، déjà استفتحنا بهم. لا لا نبداو لهم منا ونروحوا. يصبر. هذه ما كملناش، صفايه هذه ثاني باهيه، 20 25 30، ثلاث احجام من الكبير للصغير تاع البرجر. هيا بارطاجيوا partagez يا حنان يا امال يا خيره يا سعيدة. دوك نروحوا ليه من هي. هذا العفسيس جبناكم فيه couleur جديد باهي اليوم، رائع جدا. شوف ما فراي يبان لكم ولا ماهوش كورونا. دوك نروحوا للمنظمات، دوك نروحوا للمنظمات تاع الفراميج. والله تهبل. شنو هي اللي تاع الفراميج؟ ما تقوليش هذه تاع الفراميج برك، هذه قال لك تاع الفراميج وقيل. هذه هي تاع الفراميج ولا؟ جاوبونا دراج. ايه 4 pièces cheese knife set. ايه والله غا تاع الفرماج الحاج. الناس راهي متطورة وحنا رانا الله غير رانا retard. انا كنت حاسبها تاع confiture وزبده وامورات. وهذه الشوكة هذه الواج يديروها. عادل عادل ارحم والديك، ربي يحفظك بن عمي الزين. هذه رانا جبنا فيها la gamme complète الحاج. هاي cuisine cuisine cuisine، عندنا فيها sous-plat deux modèles ثاني. Sous-plat تاع حاجة سخونة كذا كذا كذا. ها هي ال rond، كاين ال carré، كوكيطا ولا امورات porte-sujets، وهذيك تاع الطباسه. السعر هذه 40 mille، هذه قداه قلنا؟ هذه 15 15 15 15 12 12. ça y est يا ودي، قلنا ça y est الخواتم. الهضرة شاف، ربي يبارك، عم دخلوا des modèles جدد. الناس اللي يحبوا السرافت ويحبوا الامورات والبها والديكور، ها هذو السومة على غير العادة اقل من الاخرين. ها مش كيف كيف هذو deux modèles، هذا وهذا ماشي كيف كيف. باه ما تستعملش يدك يا اخي في الفرماج، مليح، الله يبارك، ما شاء الله. فرماج باه ما نستعملش يدي باه ناكلو، ندير هذوك الماس. يعطيكم الصحة. هذا هو الحاج، السومة هبال، 96,000 مش 120. الاخرين راحوا ماتوا. 196، ça y est، طبق الفيلم. زيد، هنا سأصمت قليلا. شوف الحاج، شوف، ربي يبارك، شوف ال service، شاهد واستمتع. الحاج ارواح وري لي دراش، ارواح. فيه ستة ستة ستة، service complet في اللوكس تاع ماليه كيما نقولو هنا. هذا عنده ناسو بالندبة هذه نتاعو، الله الله، ومعها ثاني حتى الطبسي الكبير، الله يبارك. ها surtout camembert مليح مليح مليح، فيها trois couleurs، trois les couleurs، حاجة في الشباب. 920,000. شوف ال marron تاعو هو ال couleur المخير هذاك الوسطاني، خير الأمور أوسطها. ها charmant طلع ما عجبنيش، ربي يعاونك، حتى هو ماهوش يبكي. ما عجبكش chacun son goût. ياسين قنيفي الحاج راه صباح ربي، راه اسمع يا charmant، لا رأيك على العين والراس كيما نقولوا، بصح بنيتي كل واحد واش تبان له. انا ال service هذا ادالي عقلي، اعجبني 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 يا اخي. على بالكم بلي كتعود حاجة عيانه نقول لكم بلي عيانه، انا هذا عجبني عجبني، ماشي قال نديه للدار ولا، بصح عجبني وما نديهش، انا ما نديهش يا اخي الكريم. هذا ماهوش genre، صح كاين ناس يحبوا يزيدوا عليها، يحبوا يدوا genre كيما هذا. ناكل في الطبسي تاع البلاستيك ما عنديش اشكال، كاين ناس لازم يدوا هذا. يا يروح، ها روح، الذهب للذهب. رانا جبناكم موديل هذا، الموديل هذا اللي حوسوا عليه اليوم وما لقاوهش، راه جا راه جا راه جا راه جا. charmante لا قالت لك انا شريت البريق الاخضر، سبحان الله، هذا ما عجبكش البريق الاخضر ديتيه، انت كي مدعيه انت، كيف البريق الاخضر عجبك وهذا ما عجبكش؟ كل صباح صباح عليه. الصبر كبير. بركة باذن الله، هذاك في الدار بركة بركة. هذا العفسيس هذا، ايه اسمع ال sachet اللي قلت لي قبيل، قلت لي تاع واش هذوك الغطاوات تاع هذا. انا جبناكم هذا العفسة اللي ما تخليش الزيت يطير عليكم ولا تخبوا عليها. لا ها 10,000 بركة، وعنده القبضة تاعو، هاهي دوك يركبوها. الحاج السلة نتاع البخيت، شوف هذه، شوف ربي يبارك فيها عفسه باهيه تقعد ثاني ب les étages. قال اخويا ما عندكش بزاف الفريت اليوم، شد شوف شد وريني، ما عندكش بزاف الفريت ديرها في الطاج هذا، عندك بزاف الفريت غرقها لكلش، تحب تدخلها هاي كيفاه تتخبى. الصحة والعافية. مريقله ولا ما هيش؟ تحب تدير غير شوية هنايا مثلا، هاي تلزقها هنا، او ها سلعه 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 باذن الله. اي طابوريات، قالت لك وين تجيبوا طابوريات تاع الاولاد؟ وين تنجيبوهم؟ غدوه ان شاء الله راهم متوفرين. اروح وري لهم طابوريات. مزية فكرتني، ياك ما واحد تولى فيكم وريها لي والله والو. روح الحاج، روح روح روحوا. ها الطابوري تاع الاولاد دوغا، روح. ماناش حالين في مقرب انت، رانا في سطيف، سطيف في سطيف 114 ولاية سطيف. مرحبا بكم. افتح افتح افتح، كلش باذن الله كاين. راه يبلوكي ال live، ال live يبلوكي من ال signal. بارطاجيو بارطاجيو باه يروح ال signal. j'aime partager علق باه ما يروحش ال signal. الله يبارك الله يبارك. هاو كرسي الشباب تاع وليداتكم كارز، هذا مارفل يا اخي، هذا هلو كيتي، وهذا اي ويش. شكون هذه اسمها؟ لولو كاتي، ميكي ماوس، بليزنج كارز. هاو الكارز ندوش تاع الفريتوز على بالي، ماشي دورة هلو كيتي. هي هي هي، ومازال فيهم les couleurs. شوف الصفرة، شوف. الله يبارك الله يبارك الله يبارك. خلاص خلاص، ها يسر عليهم يسر. ها روح ندورو نحكمو ال virage هذا ونجو دايرين. قلنا هذه السعر تاعها 60,000. قبل ما ندورو حكمنا ال rond-point هذه، اعطيها مريقل مريقل. ها هاي عودة دخولها، هاي عودة دخلت 7 قطع. شوف ربي يبارك. هاي هذه زعما قال لك يحطوا قاطو في الكبيرة، وهذه كل واحدة تهز وتحط قدامها. الله يبارك. الناس اللي قاعدين هذو كيما واحد الجماعة راهم يتفرجوا هنا في ال live، ناس قاعدين ليها هذه، كل واحد يهز طرفه. زعما كيهزوا من طبسي الكبير ياكلوا، لا لا ما يشبعوش، ما تصلحش. هاي كاين هذه اللي تركب وكاينه اللي démonter، تركب وتطير. هذه لا لا تركب ب les vis. les couleurs راهم كاينين، شوف قدام couleur الله يبارك، 6 les couleurs عندنا. هذا الطبسي كيما تلقاوه هنا، تلقاو 285، 270,000، 270 يا اخي. شوف هذا الموديل، ركب ركب هذوك يطيروا les trucs عباك يروحوا. شوف هذا الله يبارك ال arrière، هذا المخطط اللي نطط، هذا قوس قزح، les couleurs مبدل وكاع. شوف صمتها ال signal، يبارطاجيو باه يتنحى ال signal هذا تاع ندب هذا، الله يعطيهم ضربه ان شاء الله. بارطاجيو كثروا ال partage باه يتنحى لنا ال signal. شوف ربي يبارك. شوف روح موني موني fleur de jasmin قامري، صحيتي مليحة مليحة المقامره. المهم هاي ال rose ثاني باهيه، مرحبا بكم. ندورو في ال virage هذاك شما نلقاو يا درا واش نلقاو. عندنا المراميط 50 60 70، هاهم واش قعدوا. البرمة تاع 45,000، يا هو راه قدامك يا سيدي. هاي 45. القطاعة تاع الحطب، شوفوا جبنا لكم اليوم القطاعة trois tailles. هاي trois tailles، هذه 20 25 30. وعندنا هذا الموديل الخشين عليه اللي معروف، قطاعة في الشباب 40 و45. بصحتكم. اروح اكرم، بسم الله. نروحوا لكم للشباب تاع الشباب، بهان. نروحوا لكم للزين تاع الزين، البهان تاع البها. يومين صافي 2 jours هو غايب على البازار، البازار راه متوحشو. هاي هاي لك السلعة، هاي لك السلعة، كلشي وقع. ها شاف المنظمات، المنظمات على اصولها. هذو الفحلات اللي ما يقدروش يحملوا الفوضى في الدار الكوزينة، على عكس شي ناس كاين اللي يقدروا، كاين اللي ما يقدروش، لازم ديما مريقله. ها وري لي، زيدي هذه انا خوك، هكذا باه يفهموا les modèles، واش راه عندنا واش راه ما عندناش. هذو المنظمات الحجم الكبير 25 وهذا الصغير 20 20. كاين ال carré وكاين rectangle طويلة ليه. هاعطيك صح الحبة برك صحيت، هكذا وهكذا. زيدني حبه من هذيك صاحبي، حفظك ان شاء الله، حفظك حفظك، قالها الوهراني. صحيت حبيبي، صحيت صحيت، هكذا. غير بلاتي، اي بلاتي، قالها الوهراني، اي بلاتي. اسعار نيلو doré، شني نيلو doré؟ دوكا نوليو ليهم ان شاء الله. حلي صاحبي حلي، العب خفيف، قالها الغرابة. هاي ليك صاي، هذو 20 20، هذو 25، وطلع كيما تبغي. يا يا ودي، هذه دالي كيما تحب، ضالة زوج ثلاثة أربعة خمسة كاع ما تحبش. صح قارع، شو قارع قارع، نورو لهم هاد العفسة هذه قطارة و même temps شتشوف تصلح لكل شيء. افتح افتح افتح، صح قطارة وتصلح الخضرة كذا، امورات الفواكه الجافة. عندك طاح الخير طاح الخير، معليش. هاي لك السلعة كي دايرة، تطبق تتخبى، كي يخلص وقتها نهار اللي تحتاجوها تجبدوها بسعر 15,000. عندنا هذه العفسة، اصبر تشوف واش درت، اسمح لي، كراع زوج ثلاثة اكالت، non non non، زيد هذا الزوج كرعين طرطقهم. تشوف شوفوا جبنا لكم هذا العفسة، صح صح، غير بلاتي تفهموني. هذو منظمات، ها هو موديل جديد جبناه لكم، شو كي داير، اش هذا مفهم. منظمات en plastique بصح فيهم عفسه واحدة اخرى باهيه. يا ودي راك غلط، راك درت الطوال مع القاصفين. شوف فيها 8 كرعين سيدتي، عطاوكم 8 كرعين، 4 صغار و4 كبار على حسب الحجم اللي تحتاجوه. ها راكبين منها فيها، فهمتها؟ فهمتني ولا ما فهمتنيش؟ ها طرطق هكذا برك، واش يحبوا يركبوا يركبوا. قال عندهم بلاصة اللي تحتاج الكراع الكبير يديروا كراع كبير، يحتاجوا كراع صغير يديروا الكراع صغير. اعطيني شو كراع كبير. ها فيها 4 كرعين هكذا و4 هكذا. احتاجتي سيدتي بلاصة صغيرة ديري هذا، احتاجتي بلاصة كبيرة ديري هذا. حاجة magnifique. ها امورين لك هنا طريقه الاستعمال، صناعة تركيه، دولاب ايتشيكو كالتي raf multi-floor shelf in cabinet. ها هي كي دايرة، ها من الحوايج اللي تصوح حتى للصبابط، سبحان الله. ها مدايرين فيها صبابط، ربي يعاون. لا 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 لا، لا هذه تخبى سكوره، قلت لك ها يديروها كيما يحبوا. ها تجي هكذا، يحبوا يزيدوا فوقها ثانية، كاينه بلاصة باش يجيو فوقها الحوايج، يحبوا يديروا هذوك الرجلين ويديروا غير كشما بلاطة ولا كشما حاجة ويزيدوا يحطوا فوقها، تصلح ثاني بلا ما يشرو زوج. حبوا يشرو زوج ثلاثة أربعة خمسة يقدروا. هاي كي داير، فيها deux couleurs، trois couleurs، عندنا ال blanc، عندنا transparent هذه، وكاينة في ال rose بسعر 25,000 فقط. اروح الحاج. Les comptoirs les comptoirs les comptoirs les comptoirs les comptoirs inox في الشباب. partagez يا حنان، خيرة سعيدة العمرية، ما كومش تبارطاجيو غادي نزعف. partagez سكارة في اللي راهي signaler. عندنا les comptoirs هذو، شوف الله يبارك، comptoir inox في الشباب، حجم كبير، شوف قديش هذا. يوم بعد عندنا هذا الصغير، هذو في ال inox، وعندنا في ال doré بال noir. هذا حاجة تحفة، هذا تحفة، هذا تحفة، تحفون ما شاء الله. ام جنة اروحي غدوة ان شاء الله نبيعوا لك بنيتي، ما تحيرش راح. هاليك السلعة، شوف ربي يبارك وجهك يبان. ما ام ادم مانيش نقرا والله، ماني نقرا في les commentaires، هذا وين طاحت عيني على ال commentaire تاعك. قلنا هذا 360 doré، 330 ال argenté الصغير، و385 argenté كبير. اسعار مريقلين باهيين. هذو les égouttoirs راه شاعله فيهم النار، هذو جبناهم كي عاد سومه باهيه برك، اما الباقي راه من 500 وطلع. الصحة. هز شوف هذه. جبنا لكم ال chemin الطويل trois modèles ثاني 40 mille. عندنا هذا البهيون هذا، انا جايك من ثم، انا جاي. علاه الصغيرة ما جاتش؟ العكس العكس الحاج. ها ال sous-plat تاع وراها صغيرة، خبوها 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 تحت الطابلة، وغدوة يجون المشتري ان شاء الله نقولوا لهم تحت الطابلة. على بالي على بالي. هات هات هات. سالي الى خالتي حتى انا ربحت انا جربت. امينه نور، الحمد لله يا سيدي، الحمد لله. بعيد عليا انا من قسنطينه، تحياتنا غاشي قسنطينه. les sous-plats تاع رمضان كريم، رمضان كريم، ها مكتوبة رمضان كريم ولد خالي، تعرف كريم ولد خالي. وهذه ثاني كيف كيف رمضان كريم، الصغيرة 6 ب40,000 والكبيرة 20,000 للحبة. مرحبا بكم. نزيد عندنا هذه porte مكسرات، جاي رمضان ان شاء الله، السهرات الرمضانية، المكسرات تاي كوكاو لا علينا. ولا في الفطور تحط شوية موطارد وشوية هريسة وشوية مايونيز وشوية sauce piquante ولا كشما حاجة أخرى. عندنا هذا الفكرة ثاني، الريشة، الريشة السحرية. زيدني يا ودي، مش راكبين الحاج ليه يعني ليه صح مزال كدا فيها trois modèles. عندنا هذه ثاني الكسل طرش، جيب لنا هذيك قاعدها معليش. سيراميك مشتي صناعة تركية، هاوليك شباب ما شاء الله، سهل في الحمل، يديمونطا ثاني ويتخبى كي يخلص وقته، راه متوفر بسعر 35,000 كامل. مرحبا بكم. السيراميك هذا ثاني كامل، هذا واش بقانا، وغدوه ان شاء الله راه يدخل لكم جديد باذن الله، باذن الله قوة تاع سيراميك تدخل غدا ان شاء الله. هكذا نكونوا كملنا ان شاء الله مع الحوايج الرقاق. دوكا نروحوا لكم للخشين، الضرب الخشين، الضرب الخشين يا بابا. قولوا لي دراش، قولوا لي يا البنات، نروح ولا نبات؟ شوف الحاج، شوف السلعة، السلعة أيضا أرواحها الحاج. شوف ربي يبارك. نهلا نهلا، غدوة إن شاء الله أرواح نساعدك فيها، ما كاش مشكل، تستاهلي. مرحبا بك. هذه عندنا فيها trois tailles deux couleurs. اليد هذه أشفاو باللي اليد هذه عندنا فيها ال noir وال grenat moucheté، وعندنا في اليد هذه اليد تاعها تجي بال doré. شوف شوف ربي يبارك، شوف السلعة، السلعة دايدا، السلعة دايدا. وريت شوف، اسمع، اسيفر صناعة تركية، 18 10 non-stick coated من كذا من بونيرا، البونيرا. وش هذا؟ تاع عبد الله هذه. هاي رجل، هذه ثاني فيها ال noir وفيها ال grenat. اكرمها، اروح لي تشوف صاحبي، اروح هات لي طابله، هات لي طابله، ازرب ازرب، هات لي طابله، فصص لي. عندنا هذا العشيش هذه ما فهمتها، لا طاوه لا مقلة لا مرميطه. شوف قداش ديروا livraison Alger، لا يوجد ال livraison، ما يلصقوش. الله يهديك حوجي ديك الهضرة، على بالك باللي كون سمعاتك المرميطه هذه تزعف منك باللي تلصق. نهضر معاك تزعف منك كون تسمع هذه الهضرة، بالعقل مش تعاودي هذه الهضرة. يا ودي جيب لنا الطابله الاخرى. معليش معليش، كيفاه تلصق هذه؟ 240 270 280 تلصق حوجي. شد الهضرة، روح شوف. يا ودي الطابله الاخرى هذه ماهيش راي هذه، معليش هبط لي هذه، فصصها لي بالحبه صحيت. هز هز صاحبي، ما تخافش ما تخافش. جبنا لكم série batterie هذه. كيما تاع المرة اللي فاتت اللي خلاصت مشات ما شاء الله. او كي دايرة ولا الحاجة لا خفيف شوية هكذا باه نوريو لهم يروحوا ننيو نني نني يا بشا. صاي هذه وش فيها؟ أربعة نتاع les modèles، كاين فيها زوج les modèles، جبنا لكم الحجم المخير، الثقيلة والشابة والكبيرة. هاي ليك هذه 4 pièces كيما هكذا، سما فيها مرميطة صغيرة، مرميطة كبيرة، ال sauteuse والمقلة ما شاء الله. شوف المقلة كي دايرة الحاج، شوف المقلة، هاي ليك المقلة بونيرة صناعة تركية. علاء الزين قال لك انا نخرج صباح على خير. طلع حبيبي، هذه السعر نتاعها 1,130,000. عندنا الموديل هذا ثاني كيف كيف، راه جا باليدين هذو الذهبي، خدمة ما شاء الله، زايد عليها ب10,000، 1,140,000. فيها ثاني deux couleurs، couleur noir و couleur grenat. الموديل هذا تاع الناس اللوكس، اذا كان بعثوا لكم جيرانكم في عفسه كيما هذه اعرفوهم باللي هذو الناس لوكس مريقلين. الحاج شو يا ودي، ما تقدرش تهزها، ما تقدرش تهزها. شو كي دايرة، راك تشوف؟ اعطيني شوف، اعطيني المقله. هذه هي المقلاة، شوف المقله كي دايرة، مقلة تحشم انك تقلي فيها بطاطا. هذه من les poissons وال filet وعقب الهيه jamais jamais. هذه دير فيها جريوات الحاج، بزاف بزاف. على بالك بلي تشكيك للترك direct، تشكي بيك. ام عبد الله تحياتنا. هذه زايد عليهم ب20,000، 1160، 1,160,000. شوف كيف خدموها، شوف يا ودي تراكا يخدموا الحاج. شوف ربي يبارك، شوف السفيفه ال doré كي دايرة. هنا l'entente، اللي يبغوا l'entente راهي كاينه. سلعه والله غير سلعه، يعطيهم الصحة. هذه قلنا فيها trois tailles ثانية، ها هم trois tailles من صغيرة لكبيرة. بصح ما فهمتش انا واش دير هذه والله، يعني جبتها والله ما على بالي والواش. قلنا ثاني فيها الموديل هذا والهذا، هذا وهذا. صاي الحاج اروح تشوف، اروح. جيب لي الطابله، جيب لي الطابله، جيب لي الطابله الحاج، جيب لي الطابله، جيب لي كوكيطه تهدر معاها طيب. هاي لك كوكيطه تهدر معاها طيب وحدها. البطاطا دارت القرون قال لك. شوف كوكيطه هذه جبنا، حط ازرب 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 يخليه الشيشة mécanisme في الشباب، السلعة ما شاء الله. شوف السلعة ربي يبارك، ما تقدريش تهزيها. هذه تزيد تتعمر عليك باللي اللحم وامورات، ما لازم زوج راجلك يعاونك بها تهزيها من الارض تحطيها في ال هذا اللي يقول عندي كوكيطه صح الحاج. اسيفر 9 لتر 70 كي بي ما نعرفش شني سيرينا 2021. يا الحاج 2021، احنا في 2022. اقلبها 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 اقلبها، ما نبيعوهاش صاي، نبيعو جديد. واش راه مكتوبة هنايا؟ 300 qualité Galaxy، Galaxy يا الحاج، ال Galaxy. هذه برك اللي عندنا فيها شوف 3.5 و5 و7 و9 لتر. بصح الاسعار والله ما عندي. هذه ماشي تاع عدس الحاجة، قبل ما تبيع لهم شرط فيها، قالوا دي راها تزعف، راها ما تبغيش، ما تشتيش، ما تحبش، تتنوى، تجيها القلقه والزعاف وضيقه في الصدر. حط هاي هاي كيفاه ساهله مهله. ها ها تسكريه نتباع صاي. ها حل سكر، حل سكر بضغطة زر. ها تحب ضغطة واحدة ثاني؟ اي واحدة تحل برك يا خويا بضغطة زر. هاي هاي. السعر غدوه ان شاء الله الصباح باذن الله تلقاوه. المهم راهي في حوالي باهيه، السومه باهيه وخلاص، تبدا من 600 وحاجه واطلع. هذه سومه باهيه باهيه par rapport l'ancienne هذيك اللي نخدموها ديما ب 350 و 400، تزيدي شوية وتدي هذه. الناس بكري قال لك شوية من مالك وتزين حالك. هاي انستي سيدتي madame mademoiselle، شوية من مالك وزين حالك. هاي كيف كيف هذه السلعة كامل بهيونه شابه لوز. هذا ثاني الموديل الزين والبها. هم les modèles بصحتكم كامل. عندنا هذا ندب، هذا طاجين. وش هذا؟ ناقصين لا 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 الحار عادوا ياكلوا الخبز ولا وش؟ الناس مش تخبز ولا الناس ما هيش تخبز. شيخ طلع قالت لك سالي على خالتي حدا، يسال عليك الخير يبلغ ربي يحفظك. شب عندي دعاء، هات سلكينا حق الدعاء، هات اقلب هذيك. صاي الحاجة الكاس هذا راح عاود ولا لا؟ هذا الكاس وجا واحد المدام قالت لي تكسروا لي وكذا ومنها، انا عاودنا جبنا منهم. ارواحي بنيتي ارواحي تدي منهم. الكاس راه متوفر فيه deux couleurs ثاني، اثنين لون، صناعة تركية باساباش، 76,000. شوف ربي يبارك للجازوزي واللبن والمكسرات واللبن. هات دوك تلقاها برك، هاي ثم برك. المهم ما تلقوا واحد من هذا ولا 30,000 يدخل في ال four يطيب البيتزا. إيه ال pétrin، ها قالت لي رحمون ال pétrin كاين مزية مزية، ما جا ما تفكرونيش هكذا تقولوا كذا. جبنا لكم pétrin هذه bon max garantie 1820,000. مرحبا بكم. نعت لي la roulette، ايه la roulette دوك نروح لها. هاي ال pétrin فيها الله اعلم 5.5 لتر، 5 لتر، 5 لترات ونص. هاي ب les accessoires تاعها mixing beating whipping whisking whirling kneading، فيها كلش يا سيدي. هذا مظنوني راه يقول لك بلي راه فيها كلش. ها هي واش تخدم؟ لا لا رانا نطيبو الكسرة كل يوم. معليش يا سيدي الله يبارك الله يبارك خيرات. الحاج ال bon max ثاني كيف كيف جبناكم هذا ال hachoir deux vitesses في الشباب من الفوق بال doré، هو en verre وهو en verre ثاني زجاجي ماشي البلاستيك ولا ال inox، من الزجاج الخالص الخشين الشباب الباهي الأعطر. ها هو بسعر 280,000. اضربوا بصحتكم. العصارة هذه الحاج، هذه العصارة 190. اسمع 190 ما وريتوش، هاني جاي هاني جاي يعني هات هات هنا. هذه 190، ها عصارة تاع العام طول. وراي la roulette، شني la roulette في هذو الحوايج؟ ما تكون غير هذه هي la roulette. ولا راك تسقسي على la roulette 360، وكاين هذه 530 فيها الحوايج نتاعها. هذه قال لك يا ودي شعر تقلبو هايل، روح هذه 340 ثاني. شعرك lisse، هذا هو اللي تقلب الشعر lisse. خليني جاي من هنا. وشي هذا وشي هذا؟ لا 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 ما يديروش فيها هذه. هات لي الغطاء، ها هو الراه ثاني، ها ديروا فيها الغطاء هذا، ها ايه. المهم جبناكم هذه المنظمة ثاني دان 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 دان. وهنايا يصلح هذا العفسيس هذا، هاي. وكاين هذه نتاع الطباصة، الطبسي الطبسي. برد الحاج برد، ربي يبارك الحمد لله. شوف ها السحونة، منظمات السحن. live حابس، لا يحبس live من قام يدير ولا. صغيرة 20، كبيرة 25,000. زز زز هذيك الطرف. هذا المنظم نتاع الدوش المثلث، هذا نتاع الدوش راه متوفر. الله ده دايدن، ها هو هذا، ها كيف يجي الشامبونات، ال gel douche، الامورات كذاش ومناش، ها يجيو هنا كامل. وهنايا الشتاء ولا لا، واسمها هذيك الندبة او اسمها هذيك ديرها غير بها، يا ديرها غير بها العبده. شنو لاجاكس؟ الشريط الشريط الشريط. وهنايا الكاسه بصحتكم، الدوش بسعر 20,000. هاي وشني هذا؟ يا الحاج، هذه هي الحاجة اللي يحتاجوها الناس الكل في الدار، surtout نساوين في الكوزينة. مازال فيها taille quatre tailles. شوف لي طراش الحجم الشباب. اسمع، inox ماشي زعاقه. ام رواد وجواد ما جبناهش الليف. هذه قالت لك الليف شغل المصرية، الليفه هذه deuxième 22 وال 24 inox vrai، ماشي قال زعاقه والله. كان الخفيفة هذيك، هذه ثاني والله مازال يعيش الفاصام. الفاصام هذا راه ما بقالوش يوم اثنين ونبدا نكسر بربي ان شاء الله. راني نهضر معكم اخر انذار، اخر انذار. ال vase هذا راه ما بقاوش الحبات الاخرين 3 ايام ولا 4 ايام ونبدا نكسر direct. المهم ما تلومونيش، لقيت هكذا لقيتوني نجري في ال route هكذا ونكسر، احسنوا عاونوا وخلاص. هذه الاسعار تاعها غدوه ان شاء الله. المهم شافي باللي 30 35 45 50 الله اعلم، بصح مريقله top top top. شنو وريلي القرعة ما وريناها لهمش. نروحوا هنا للجهة ايه كوكيطه ورا كوكيطه المفضوحه وين؟ واك شوفها هذه تاعنا، لا ورا الحجم الثاني خلاص. يا جات اليوم، هو جبت منها القرعة والكاس. قالت لك علاه يعني صدقهم، يوم ما نصدقهمش ما همش تاع صداقه، هذوك ما يجوزوش في الصداقة. القرعة والكاس صنع به في الخيمة، ربحت هذاك نديه للخيمه بعد ما يزيد يجي ياكل الشخشوخه تمرار هذاك وندخلو للخيمه. علاه قالت لك اللي يشري بزاف بصوار تعطي له واحد وانت فارح، يا عيب اللي يشري نعطيه واحدة كيما ذيك راه طياحه. المهم راهي 25. هاي شوف القرعة هذه ربي يبارك، قرعه بالكاس تاعها بسعر 25,000. جات وين كانت؟ ولا الصغيرة وين راهي؟ كيف هذيك توري، هذه اللي كانت عندنا من قبل. اي هذه انا جبت صغيرة وكبيره. شوف كوكيطه المفضوحه اللي جاو يحوسوا عليها ما لقاوهاش، راهي جات راهي جات راهي جات راهي جات بعد ما كانت مسطوره. ها الشخشوخه وتمرير. اجبد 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 وليدي، الحجم الصغير والكبير راهم كاينين في زوج. les porte-épices les épices ستات نضيضا الرحي. هذه اللي قلت لكم نتاع الضياف. اخ راه نشوف فيها طاحت، راني نشوف فيها طاحت. هذه حكيت لكم على العفسة المليحه اللي فيها bonbonnière، الحاجة الغالية. المهم الشواكل الباهيين وكل ينداروا من تحت. bonbonnière اللي نهار بعتها ب70، هاي bonbonnière تاع 70 راهي متوفرة، هاي متدرقه، ها حشمانه من الناس، شوفوا راهم مدرقينها. لا الحاجة هذه حشمانه من الناس مدرقينها ثم. هذه قلنا الفوق ديروا لهم غير الكاوكاو والحلوه تاع النعناع تاع بكري هذيك والزيكومار باه يحشموا يتلاحوا. والتحاتة هذه عمروها لهم غير بال Ferrero Rocher والجماعة هذه. إذا كان إنسان عزيز وضيف يستاهل راكم تهزوا تفتحوا على جالو، وإذا كان ماهوش يستاهل خلوها مسكرة هكذا، حلوا له غير الجهة هذه، تحلوا له الجهة هذه برك، ياكل كوكوات ويطلق راسه. هاي الصحة والعافية. الحاج اقلب هذه اخوك صح. زيدني يا بابا حني زيدني. ايه ها زوج موديلات برك. هاني جاي. 5 متر في 61 سنتيم، 61 سنتيم، هذا الحجم الكبير. ها شوف قداش. نحوش على القرعة اللي ما نعرفش عجبكم فيها. ايه مكانش. ها غدوه ان شاء الله ولا غير غدوه تكون كاينه قرعه هذيك المجغبله اللي ما عرفش عجب الناس فيها ويحوشوا عليها. ايه صح. هاي القرعة هاي اللي راك تحوسي عليها، 100 يا مي 100 100 100. اسمك يتعب على بالك كي هو كي القرعة هذه. هاي خبيها لها، خبيها لها غدوه تجي تديها. حبه الاخرى ولا خبيها لها، قلت تقول لك انا 100 يا ماما اسمي تعب. والله غير bloqua لساني bloqua على بالك. هذه ال autocollant هاي متوفرة. قالت لك لعبه. 60,000 فيها 5 متر، يعني 12,000 للمتر سومة الطربقة. وهذه فيها 61 سنتيم، مالفا غير هنايا اليوم راهي 65 سنتيم. سرابت سربيته الطرشونه يا خلي ذاك الفوطو دايرينو، شوف دايرين فوطو تقول راهم معفوين. 10,000، 3 ب10,000 الفوطه، 3 ب10,000. لماس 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 كاينين. هذه اللي قلت لك ها اديتها ركبها لها هي صاحبي. ها في هذاك الندب نتاع التشكشيك ولا حطيت والله كيس برك. زيدني يا بابا حني. ان شاء الله هكذا نكونوا وريناكم جديد كامل نتاع اليوم. 100 100 يا ودي راه 100 100 مكتوبة 100 100 100. خربشة مشاعر تقرا في التعليقات معرفة. الله يهديك خربشة المشاعر، خربشتي لي المشاعر كي هدرتي لي هكذا على بالك. اني نقرا برك اللي جات في الطريق نقرا، راني ندنك. شوف عين تقلي عين تكب الزيت، عين ندنك في السلعة باه نتفكر واش نوريكم، وعين راهي تقرا في les commentaires. هذه اللي مازال ما جاتش دات تجي تدي، واللي دات تزيد تجي تدي، طيشهم ولا تلوحهم في la poubelle تروح نسيتهم. اخلي فوطو وين فوطو. وين فوطو شنو؟ غرافة نتاع الشربة عايشك كاينش. كوكوطة المفضوحة شحال قالت وين راهي؟ deux modèles خيطاي صغيرة بصح لا يعني حتى نقول لكم هاد الحاجة يعني. ها شوف حطها هنايا، ها ديرها هنا، ديرها هنا هكذا. ها الحجم الصغير وها الحجم الكبير. السعر نتاعها الحاج 120 165 صاي، 125 165. الشمع تاع les piles اللي خلاص هو وينهم؟ الشمع يا ما تاع les piles 10,000 10,000 يا ناس. 10,000. هذا ثاني، هذا اللي ما داش يلحق. اوه لا لا اوه لا لا دي جي. ها يا ايه المثل تاع 65 يا الحاج الله غا نسيتو. هاي عندنا بولا وطبسي. ها يا لا لا جبتو نسيتو ما جبتوش برك. هاي شوف عينين ونيف، يقولوا غرز ذا دير نواظر. ها شارف أمة الله. دوك نقرا les commentaires كامل، كي نروح للدار نقراهم الكل. القطعات وريتهم. هذا service 24 pièces ب 220 الف. نعت لي service ما يفوتش 400 prises. ها 6 6 6 6 ب 220 الف. ال motif اللي مكتوب فيه حليب وقهوة راه ب 10,000. جماعة اللي عندهم الزهايمر وينساو واش من ترموز حطوا فيها. اللي نساو هات نوري لهم هذه عشق. شنو صح طبقة تغطي بها اي حاجة. ها باه ما يدخلهاش الذبان، الناموس، الزعتر، النعناع. هاي ما يطيرش الزيت. les motifs تاع ال thermos، ال motif الناس اللي عندها الزهايمر، حليب وقهوة تاعي. ها هذو شغل الناس خلاص ما كملوا من الدنيا هذه وما يلقاو ما يديروا، ما عندهم حتى شغل، فضلوا لهم شوية صوارد يجيو يديو هاد العفايس هذو. اروح تحت ال sachet هذه عايشك. فاهمين ولا ماكمش؟ ناس ما عندهم حتى شغل في الدنيا، ناس مرتاحين. اعطيوني عقولكم يا درا كيفاش راكم تخموا. شغل نديروا عليكم ابحاث. الناس اللي يشريو في السناسل هذو، يعني الله يعطينا راحة بالكم، قول امين. خلاص يعني ناس مكملين الحياة وفاريينها لدرجة انه الترموز دايرين لها سلسلة. خلاص يعني وصلوا لدرجة اللي ما هاك. زيد افتح لي هذه. ها هذه يا ودي غير افتح، تقول راك تفتح في nucléaire. الله يبارك الله يبارك. حليب وقهوة. اسمح لي نسيت ما وريت لهمش l'affaire. L'affaire الله يبارك الله يبارك الله يبارك. واسمها ال porte-chaussures اللي جاو هذه مبيوعة، اروح اللي جاو يحوسوا عليها من عزتها سيغولها. ربحت لعاد الترموز عزيزة 10,000 برك. هذيك هذه 320 راهي جات، اللي يحوسوا عليها راهي متوفرة، هاي بالكمية. غدوة ان شاء الله تلقاوها هنا. مرحبا بكم. فيها deux couleurs وفيها 4 ولا 5 motifs. غدوة ان شاء الله ثاني تدخل ال couleur تاعها. اصبر، هذا هو الظفر متعدد الاستعمالات. ها افتح دراش. راح زيد افتح صحيت. يدي ما بقاش يا جمال بالماضي، ما بقاش. قلت لك ما كملت ما والو، هذا وين راح نبدا حياتي وشريتهم. ربي يعاونك بنيتي. خلاص هاكي كملتيها قبل ما تبدايها انت. اش ما قعد لك في الحياة؟ اروح هادي تركب تتنحى démonter تركب. هاي اسمك سمير كما انا سميرة. مين هذا سمير؟ سمير وشهير وبهير. حطب ولا نينو؟ يا حطب بنتي، يا حطبها. هاي porte-chaussures يدخل بالغرقه، اندبات، ظلي تسيقي، ظلي تعافري، ها ما تعفسوش، ها ما تندبوش. ها الحل عند الباب سكر، حاجة باهيه ما تخرج الريحة. ما نظلوا نحضروا، ما نظلوا نفسروا، ما نظلوش نفسروا. احطب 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 راهي جات. المهم 320 فيها ال marron وفيها ال noir. électricité ثاني متوفر، الرقيق كلش كاين الله يبارك. رانا عند احبابنا هنا، شي ما يخصنا. الميلفاي كاين، ال madeleine كاين. نجيكم من عين مليله نبدا على لافيز. ام عبدو مرحبا بكم، مرحبا ناس عين مليله، احبابنا وصحابنا. تهلاو في رواحكم، كثر خيركم، نتلاقاو ان شاء الله في ساعة زينة. اسمحونا لغلطنا معاكم وراكم مسامحين لغلطتوا معانا. ان شاء الله ما كناش اثقال على. قلوبكم، كيما نتوما ثاني ما كومش ثقال على قلوبنا. مرحبا بكم. شنو هي؟ ما بقاتش هذيك؟ علاش يا اخي؟ في الروتسيلاك؟ لا لا، الحانوت ماهوش في الروتسيلاك. ام صهيب، لا لا، ماشي بوسعادي. عبدة الرحمن من تيارت، الله يبارك. غاشي تيارت، سالينا على غاشي فولاني ولا gare ولا سيا و village زبانيول، سينما الريكس، بي الاف، حي الجفاف، طريق الجزائر، طريق البيضاء، زيد ليشنار، l'avenir، زيد كش ما نسيت، لاسيا، الكليجية. الحانوت رانا في المي 14، بازار السلطان، المي 14. تهلاو في رواحكم، نلتقي غدا إن شاء الله. السلام.